صباح الخير عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبألف صحة. انا الحمد لله يا ربي في نعمة. نضنا مع هذا الصبيحة الباردة، واش نقول لكم؟ مع الشتيوة ان شاء الله تكون امطار خير علينا. دخلت لهذيك الكوزينة، فتحت الفريجيدير، ما نكذبش عليكم لقيته يصفر. واش نقولكم؟ قلت والله العظيم غير نبعث وليدي الله يحفظه ان شاء الله يروح كاش ما يقضي لي شويه موا باش نسلكو حوالنا، باسكو الزوج تاعي راهو خدام اليوم ما كاش كيفاه. رايحه نوريكم القضيان تاع وليدي، وبعثوا لي في لي كومونتير اسكو وليدي يعرف يقضي ولا لا. راكم تشوفوا الحاجه الاولى اللي نبداو بها هذيك الطوماطيش العزيزه، راهي غاليه النار. ربي يكون في العون، ربي يكون مع الزوالي خياتي. كيما راكم تشوفوا طوماطيش راهي دير 15,000 عندنا حنايا هنايا. هذه الطوماطيش الشراليش، الفلفل، شوفوا الفلفل الله يبارك ما شاء الله. زاد شرالي زروديه هاي لك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. واش نقولكم خياتي، هادو راهم مسلكيني للخضره في فريجيدير ما يشدوش بلاصه. زاد جاب لي 3 ربطات السلق، باسكو السلق انايا نحب نديرو في ليكيش، نديرو بيتزا. هاي لك هادو لي بواط تاني. عندي جاب لي البطاطا، ديك البطاطا اللي ما حبتش خلاص تحبط. وين راهم الايام تاع زمان تاع 4 كيلو ب10,000؟ كول يا الزوالي. وخياتي نزيدو تاني جاب لي الحار نحبو نديرو هكاك في البيتزا. كاين اللي يحبها حاره، كاين اللي العدس، اللوبيا، هادو كاع يحبوا الحار الله يبارك. نزيدو وزاد جاب لي راس شلاضه كيما راكم تشوفوا، درتها في ساشيه، وراس شوفلوغ. نزيد نوريكم هادو. جاب لي مايزينا، جاب لي الفلان، باسكو نسحقوا باذن الله ان شاء الله العشيه رايحه ندير لكم كاطو بنين بالكم تراطيوه. عندي هادو زدت لاتاي ان شاء الله رايحه نشارككم العشيه وصفه لاتاي البيضيه لولايه البيض. اتاي هذيك الرغوه الله. زيدوا شريت الشونتي وشريت اللحظه. وعندنا 2 باكي هادو تاع الزبده، هذه صراحه بالمطلوع بالوسمو تجي بنينه. ولي كيسات للحلوى ان شاء الله اللي راني رايحه نشارككم العشيه ان شاء الله باذن الله. هادو هما المشتريات رايحه نبلاصيهم في الفريجيدير. سيداتي كيما راكي تشوفي دوكا الخضره ديالنا نحطوها في الفريجيدير كيما راكي تشوفي سيداتي، نستفوها. كما كتشوفي سيداتي رايحه نستف الخضره، ومن بعد رايحين بالكم تروحوا رايحين نديروا لاتاي بنين وهذيك الرغوه تاع جوايه تيميمون. بصح انا ما نقول لكمش تاع تيميمون، نقول لكم لاتاي البيضي. نتلاقاو من بعد
خياتي. ودوك يا الزينات رايحين مع لاتاي الصحراوي البيضي كيما راكي تشوفي، رايحين نغليو الماء ومن بعد نروحو نوجدو السنيوات تاعنا. الله الله، نفرغو لاتاي كيما راكي تشوفو، نديرو قيس كاس تاع لاتاي، نزيدو نفرغو السكر. الان نروحو عندنا هذا وحنا عندنا واسمو في جهة الغرب البيض، عندنا واسمو البراد. هذاك واحد نديرو فيه لاتاي، عندي زوج برارد، الاولاني نديرو فيه لاتاي ونروحو ندوه، نروحو نديرو هذاك الماء مغلي، نشلو لاتاي بحيث تحبط منه كاع هذيك الكحوليه والمروريه. هكاك شوفوا خياتي واش راهو يحبط منه، هذيك هي المروريه اللي تخلي لاتاي عنده بنه ماشي مليحه. تقدري تشليه من خطره حتى ل3 خطرات، قد ما شللتي وبدا يحبط هذيك الكحوليه معليش تشليه حتى يصفى الماء. ومن بعد رايحه تعمري لاتاي وتنقصي عليه على نار هاديه وتخليه يتشحر بغردو. ومن بعد نديرو في البراد الدوزيام هذا، نقيو كميه من النعناع الخضر كيما راكي تشوفي، نحطو النعناع من بعد ما راهو البراد مازالو تحت قلت لك نحطوه ونخلوه على نار قليله، نحطوه هكا هاي لك لاتاي. راهو كل واحد وكيفاه يحبو، كاين اللي يحبو خفيف، كاين اللي يحبو ثقيل. مي لاتاي البنين تاع الصحراء لازم يكون لا كولور تاعو فونسي ويدير هذيك الرغوه. من بعد خياتي نروحو نحطو السكر ونبداو نسكرو على حساب كل واحد، كاين اللي يحبو حلو، كاين اللي يحبو مر. حبيباتي دوكا نخليكم تستمتعوا مع هذه الصينية الصحراوية. كيف تتكلم ليه في عيونك حيرة وحكاوي كتيرة، متغير ياما عن زمان، قافل على قلبك البيبان، حبيت وفرقت كم مكان عايش جواك، إحساسك كل يوم يقل وتخطي وخطوتك تزل، من كتر ما أحبطوك تمل، فين تلقى دواك، بتودع حلم كل يوم تستفرد بيك الهموم، وكلكم والغربة كوم والجرح كبير، ما بتديش حاجة اهتمام، أهلا أهلا سلام سلام، بقى طبعك قلة الكلام ومفيش تفسير، داري داري يا قلبي مهما تداري قصاد الناس، حزننا مكشوف وهو. وفي الأخير خياتي هذا هو لاتاي تاع أصحاب البيض على أصوله. وش نقولكم حبيباتي العزاز الغاليين على قلبي، ما تنساوش خدكم باللايك فضلا وليس أمرا. تهلاو في رواحتكم. سلام.